السلام عليكم حبايبي المتابعين. طبعا عجبتني هذه الاسبانة صراحة. Okay، أعطيكم شكلها من هنا، شكل الاسبانة هذا، وايضا الشكل الاخر من هنا. جيد فيها صراحة، ممكن راح تخدمك في أماكن أو في أماكن البراغي اللي تكون نحيفة، يعني نفس هذه، نفس هالأماكن، أماكن ضيقة صراحة، أحيانا تحتاج إلى اسبانة. طبعا هذه قياساتها 2 ملي، هذا 2 ملي، طبعا هذا 2 ملي، زين، وتفتح لغاية 24، زين، وأقصى قياس للبرغي راح يكون 16 mm، زين. أيضا هذه نفس الشكل، ما حبيت افتحها صراحة، هذه طبعا صغيرة، Okay، زين، ممكن في حدود 10 سنتي، Okay، بنفس الطريقة، شوف طولها 110، وهذه طولها 164 ملي، زين. هذه طبعا سعرها 165 درهم، لأنها ياباني صراحة، ياباني جاباني، زين. وهذه سعرها وين؟ كرت محل، وين؟ كرت محل، كرت محل، زين. هذه أيضا سعرها في حدود 115، زين. مثل ما قلت لكم، الجيد فيها أنها نحيفة في الأماكن الضيقة، تحصلونها عند ميربور. Okay، يلا نشوفكم على خير.